تعاني من مشاكل فضلات الحمام المكروهة التي تلتصق بسطح منزلك؟ لا تقلق، ستصبح عمارتك الخاصة خالية من الحمام أينما كانت منشأتك وكيفما كان شكلها. فحلك بسيط معنا في رويال كي. ما أن يرى الحمام الأماكن المعالجة بالمنتج لا يعاود التحليق على هذه الأماكن وسيغادرها للأبد من خلال السلوك عبر الأسراب. تصبح هذه الأماكن بشكل مستمر خالية من الحمام. رويال كي شفاف وغير مرئي تقريبا ولا يضر بالشكل البصري للمباني، فهو سهل الاستخدام بدون ثقب، بدون تثبيت بالمسامير، بدون لصق، فقط مسدس ضغط لوضع خيطان الحماية لمرة واحدة فقط وفق المعايير المناسبة حسب نوع الطائر وحسب السطح. راسلنا وتواصل معنا.